اللي قاعد يصير بالتشوز وباللانكس، الفرق ما بيناتهم. طيب عندنا هسه ال effect of 2.3 bisphosphoglycerate on oxygen affinity. 2.3 bisphosphoglycerate is an important regulator of the binding of oxygen to hemoglobin. اوكي. لمحة هيك سريعة عن البسفوسفوغليسيريد شنو هو. احنا عندنا شيء اسمه جلايكوليسيس. الجلايكوليسيس هو عملية التحلل السكري، عملية تحلل الجلوكوز. الجلوكوز راح يتحلل بعملية نسميها جلايكوليسيس من 10 تفاعلات. وحدة من هاي التفاعلات راح تحول الجلوكوز، طبعا مو الجلوكوز وإنما glyceraldehyde 3-phosphate. glyceraldehyde 3-phosphate راح يتحول إلى 1.3 bisphosphoglycerate. هذا ال 1.3 bisphosphoglycerate راح نحوله إلى 2.3 bisphosphoglycerate. مجرد إنه نشيل ذرة جزيئة الفوسفيت جروب، نشيلها من 1 ونخليها على 2 فيتكون عندي 2.3 bisphosphoglycerate. هذا 2.3 bisphosphoglycerate موجود بتراكيز عالية، يعني موجود بالدم. أنا استفاد من عنده كالستريك افكتورز مثل ال H+، مثل الكربون دايوكسيد، فاستخدمه كالستريك افكتورز. طيب it's the most abundant organic phosphate in the RBCs where its concentration is approximately that of hemoglobin. يعني تركيز 2.3 ppg نفس تركيز الهيموغلوبين. فنشوف انه يعني تركيزه بالدم موجود بكميات كبيرة، لانه تركيزه قاعد يساوي تركيز الهيموغلوبين، بما معناته انه تركيزه عالي، واللي يعني انه اكيد له اهمية عالية، وراح نشوف اهميتها بعد شوية. 2.3 bisphosphoglycerate is synthesized from an intermediate of glycolytic pathway. يعني glycolysis، وقلت انه هو الانترميديت هو عبارة عن 1.3 bisphosphoglycerate اللي ينشأ اساسا من الجليسرالديهايد 3-phosphate، فيتحول ال 1.3 bisphosphoglycerate الى 2.3 bisphosphoglycerate. طيب the binding of 2.3 ppg to deoxyhemoglobin. 2.3 bisphosphoglycerate decrease the oxygen affinity of hemoglobin by binding of deoxyhemoglobin, by binding to deoxyhemoglobin but not to oxyhemoglobin. يعني هو يرتبط للديوكسي، ما يرتبط للأوكسيهيموغلوبين، بما معناته إذا أنا عندي أوكسيهيموغلوبين الأفينيتي مال الأوكسيهيموغلوبين لل 2.3 ppg أقل من الأفينيتي مال الديوكسيهيموغلوبين لل 2.3 ppg. نفس فكرة ال H+ والكربون دايوكسيد، نفس الفكرة. يعني 2.3 ppg راح يزيد، راح يقلل الافينيتي للأكسجين، نفس الفكرة، ولكن اكو اشياء اضافية راح نعرفها سريع شوية. This preferential binding stabilizes the TOT conformation of the deoxyhemoglobin. يعني راح يثبت لي الديوكسيهيموغلوبين، راح يخليه ثابت اكثر على موقفه، لانه راح يقلل الافينيتي مال الاوكسيهيموغلوبين، راح يقلل الافينيتي مال الاكسجين. بالنهايه بوجود تركيز عالي، مثلا على سبيل المثال اذا زاد تركيز ال 2.3 ppg فراح يقل، يعني راح يزداد عندي الديوكسيهيموغلوبين، راح تزداد يعني راح يفضل الهيموغلوبين ان يكون ديوكسي. اوكي بهذا المعنى. طيب the effect of binding 2.3 ppg can be represented schematically as نفس الفكرة. يعني هنا نفس فكرة يعني الهيموغلوبين مع ال H+، هنا راح يتفاعل مع هذا ويؤدي لي إلى هذا الديوكسيهيموغلوبين، نفس الفكرة يعني، بس مجرد إنه بدل ما كنا نتحدث عن ال H+، هنا تحدثنا عن 2.3 ppg. هنا binding site of 2.3 ppg.
one molecule of BBG binds to a pocket يعني كتجويف ككافيتي كجروف يعني pocket يعني عبارة عن جيب مكان معين formed by the two beta globin chains in the center of deoxyhemoglobin tetramer. هذا البتا وهذا البتا هذا مكان ارتباط البي بي جي. هنا أنا عندي يرتبط البي بي جي، هذا المكان الأخضر يرتبط عندي بالبي بي جي. طيب هاي الفكرة يعني إنه هو يرتبط هنا، هذا يعتبر كبوكيت يعني هنا مكان ارتباطه. طيب this pocket contains several positively charged amino acids that form ionic bonds with the negatively charged phosphate a group of 2.3 ppg. يعني هذا الهيموغلوبين هذا السبيونت اللي هو البتا 1 والبتا 2 لو نلاحظ انه هنا عندهم يعني positive charged elements positive charged amino acid، وهذا ال 2.3 bisphosphoglycerate هو عبارة عن molecule، هو عبارة عن anion يعني يكون سالب، يكون charged مادة charged سالبة، فلهذا السبب يرتبط مع يعني بين البتا والبتا ويرتبط يكون ionic bond. طيب 2.3 is expelled on oxyhemoglobin of the hemoglobin oxygenation of the hemoglobin. ليش يسوي له expelling expulsion؟ ليش يسوي له expelling؟ لأنه الأكسجين هو سالب، الأكسجين يكون سالب أساسا، فمن يرتبط يعني هو أوكي هو مولكيول متعادلة ولكن راح يسوي expelling يعني ما راح يرتبط، لأنه الأكسجين يعني إمكانيته بالارتباط يرتبط مع البوزيتيف elements، ما يرتبط مع يعني يتنافر مع النيجاتيف elements اللي هي 2.3 bisphosphoglycerate، فرح يتنافر وياه. يعني من يوجد الأكسجين يعني هي راح تصير مثل الكومبتيتيف يعني competitive، راح يصير competition between ال 2.3 bisphosphoglycerate مع والأكسجين. وجود كمية كبيرة من الأكسجين راح يطرد ال 2.3 bisphosphoglycerate. أما وجود كمية يعني العكس من هذا، وجود كمية كبيرة من ال 2.3 bisphosphoglycerate أيضا راح يطرد الأكسجين بهذا المعنى يعني، فراح يصير بيناتهم تنافر. A mutation of one of these residues can result in hemoglobin variants with abnormal high oxygen affinity. بما معناته انه اذا مثلا صار عندي هذا هنا هذني مو موجب، صار مثلا قل البوزيتيف تشارج مال هذني مال البتا 1 والبتا 2 بالنهاية 2.3 bisphosphoglycerate. يعني شلون يقل؟ مثلا يصير ميوتيشن يتغير، بدل أن يكون عندي أمينو أسيد بوزيتيف يكون أمينو أسيد نيجاتيف مثلا. شو راح يسبب؟ راح يسبب الافينيتي لل 2.3 bisphosphoglycerate راح تقل. من راح تقل بشكل كبير، فراح تزداد الافينيتي للأكسجين، واللي يؤدي إلى أنه راح يتحول مثل المايوغلوبين، راح يصير نوعا ما مثل المايوغلوبين، فراح يظل متشلب بالأكسجين ما راح يعطي للتشيوز، فهاي الميوتيشن هنا راح تأثر. طيب shift of the oxygen dissociation curve. هنا عندنا شنو؟ hemoglobin from which 2.3 ppg has been removed has a high affinity for oxygen. لو نلاحظ انه هذا الهيموغلوبين اللي بالاسود هذا هنا خليناه environment. خلينا نرسم يكون احلى، نرسم انا ما شخبط. طيب هذا هنا الاسود اوكي، هذا عندي شنو؟ هذا اني ازلت، يعني هذا خلى اني بانفايرمنت ما موجود بيها ال 2.3 bisphosphoglycerate اوكي، فالانفايرمنت مالته وخرت البسفوسفوغليسريت. بالنهاية شنو اللي صار عندي؟ صار عندي high affinity shifting to the left، فهاي affinity للأكسجين اوكي. طيب اللي بعدها ان نقول however as seen in
the RBCs, the presence of 2.3 bisphosphoglycerate significantly reduces the affinity of hemoglobin for oxygen, shifting the oxygen dissociation curve to the right. هنا لو نلاحظ هذا الأحمر أكو تراكيز عالية 2.3. نشوف إنه تركيز البسفوسفوغليسيريت عالي. طبعا البسفوسفوغليسيريت النورمال مالته والمفروض يكون 5 ملي مول بير لتر، هذا النورمال. هنا نلاحظ نشوفه 8، فزاد ال 2.3 بي بي جي، فصار سبب تقليل الافينيتي مال الهيموغلوبين للأكسجين، فشيفتينج تو ذا رايت، هذا اللي بالأحمر. طيب الحالة الأخيرة شي يصير؟ This reduced affinity enables hemoglobin to release oxygen efficiently at the partial pressure found in the tissues. بالنهاية زيادة ال 2.3 بي بي جي راح يقلل الافينيتي مال الأكسجين. بالنهاية أنا ما راح أقدر أخذه من اللنج، ولا راح أقدر ما راح أقدر أخذه، فراح تقلل الافينيتي مالته. أما نلاحظ بهذا الأزرق فهو النورمال، فنلاحظ أنه لازم يكون عندي 2.3 بي بي جي حتى أسوي الألوستريك إفكتس. فلو نلاحظ أنه بالأسود تقريبا يشبه تقريبا هو هايبربوليك، ومو هايبربوليك، تقريبا هايبربوليك، لأنه ماكو ألوستريك إفكتس. 2.3 بي بي جي ما موجود، فالأفينيتي للأكسجين راح تزداد. النورمال عندنا هو هذا الأزرق اللي يكون عندي ألوستريك إفكتس لما يكون البي بي جي 5 ملي مولاري أو 5 ملي مول بير لتر. طيب نيجي هسه response of 2.3 بي بي جي levels of chronic hypoxia and anemia. The concentration of 2.3 BBG in the RBCs increases in response to a chronic hypoxia. شنو معناته؟ Such as that observed in chronic obstructive pulmonary disease like emphysema. بما معناته انه اني اكو حالات معينة بالجسم يقل عندي بيها نسبة الاكسجين، مثل الامفيزيما، انه اني ما اقدر اعطي للجسم اكسجين بكميات كافية. فايش راح يصير عندي؟ اني حتى لانه صار عندي هذا الشيء، فبما معناته قل عندي الاكسجين، فلازم ازيد الافينيتي او اقلل الافينيتي حسب حاجتي. شلون اتحكم بهذا الشيء؟ اتحكم بهذا الشيء بوجود البي بي جي، ازيد تركيز البي بي جي حسب اني اريد ازيد الافينيتي ولا اقللها، وانقص حسب اني اريد ازيد الافينيتي او انقصها، فاغير البي بي جي، اغير تركيز البي بي جي. or at high altitudes where circulating hemoglobin may have difficult receiving sufficient oxygen. اوكي، فبهاي الحالة اني اتحكم، من يصير عندي نقص بالاكسجين اني اتحكم بتركيز البي بي جي حتى اشوف انه مثلا باللنج اني احتاج انه البي بي جي يقل بكمية كبيرة، لانه اني اساسا باللنج ما قاعد يوصلني اكسجين كفاية، فاريد البي بي جي يقل بكمية كبيرة حتى اقدر استخلص الاكسجين بكمية كافية. اروح للتيشوز اريد يقل بكمية كبيرة البي بي جي حتى اقدر اريد يزداد بكمية كبيرة حتى اقدر اعطي الاكسجين، لانه اساسا انا تركيز الاكسجين عندي قليل. فهذا الميكانيزم اللي قاعدة تصير من يصير عندي هايبوكسيا، او من اصعد مرتفعات عالية يقل منسوب الأكسجين فيها، فلازم أتحكم بالأفينيتي مال الأكسجين للهيموغلوبين من خلال تحكمي بتركيز ال 2.3 بي بي جي. طيب intracellular levels of 2.3 بي بي جي are also elevated in chronic anemia. بالكرونيك أنيميا اللي هي تصير كرونيك أنيميا، مثلا الهيموليتيك أنيميا اللي تصير بسبب الجلوكوز 6-فوسفيت ديهيدروجينيز، يكون عندي كرونيك أنيميا. فلأنه عندي كرونيك أنيميا أنا أحتاج أنه أقلل الأفينيتي مال الأكسجين للهيموغلوبين حتى أوصله للتشيوز، فلازم أزيد تركيز 2.3 بي بي جي.
in which fewer than normal RBCs are available to supply body's oxygen needs. Elevated 2.3 ppg levels lower the oxygen affinity of hemoglobin, permitting greater unloading of oxygen in the capillaries of the tissues. فالمعنى إنه يعني ما يعني نفس المعنى اللي قلته، ولكن كل شوية قاعد يعيد، لأنه أنا أساسا كل شوية أعيد حتى توصل الفكرة. فإنه كل الفكرة إنه من يكون عندي أنيميا بمكان ارتباط، يعني بمكان التشيوز، أنا من توصل الهيموغلوبين، من يوصل الهيموغلوبين للتشيوز، أنا أزيد تركيز ال 2.3 بي بي جي عن الحد الطبيعي. هو الحد الطبيعي 5 ملي مول، أنا أسوي 8 ملي مول. حتى شنو؟ حتى أزيد أقلل الأفينيتي مال الهيموغلوبين للأكسجين، بالنهاية أستخلص من عند الأكسجين، لأنها أنا أساسا عندي كمية الأكسجين قليلة، فأحتاج أقلل الأفينيتي مالته حتى أسحب أكبر قدر ممكن من الأكسجين من الهيموغلوبين. طيب role of 2.3 ppg in transfused blood. أنا عندي transfused blood شنو معناته؟ معناته أني البلاد الدم أقدر أني أنقله من شخص لشخص. أحيانا مثلا أنقله من شخص موجود بأمريكا إلى شخص موجود بالعراق، مثلا أستورد الدم. حتى أستورد هذا الدم أنا لازم شيء، طبعا هو ما أدري أكو شيء ولا لا، بس قاعد أفرض وجود هيك شيء. فحتى أستورد هذا الدم لازم أني أخزنه للدم لفترة معينة، مثلا 14 يوم 15 يوم وهكذا. بهذا الخزن أكو فد عمليات راح تصير عندي، أكو تأثير لوجود 2.3 بي بي جي. فشي يقول 2.3 بي بي جي is essential for the normal oxygen transport function of hemoglobin. يعني بالنورمال بالحالة الطبيعية أنا أحتاج 2.3 بي بي جي حتى شو يسوي لي؟ حتى يسوي لي regulation للهيموغلوبين، يعني للارتباط الهيموغلوبين مع الأكسجين. فلازم يسوي لي شنو؟ لازم يسوي لي regulation، أنا أحتاجه، هو ضروري، هذا بحالة النورمال. However, storing blood in the currently available media results in a decrease in 2.3 ppg. يعني أنا من أجي أخزن الدم، من أجي مصارف الدم bank of the blood، ذني المصارف مال الدم أنا أخزن بيهن الدم. من أخزن الدم أنا يعني راح أخذ الدم، راح يقل عندي 2.3 بي بي جي، لأنه راح يتحلل بطريقة معينة، فما راح يكون عندي 2.3 بي بي جي، راح يقل بطريقة أو أخرى. سموهم شو راح يقل، راح يتحلل ولا لا. المهم إنه أنا من أخزن الدم أخلي وياه كمية قليلة من 2.3 بي بي جي. هاي قبل. هسه صار stored blood displays an abnormal high oxygen affinity and fails to unload its bound oxygen properly in the tissues. هسه رح نفهم هاي الحالة بعشوية. فشي يقول الهيموغلوبين deficient in 2.3 ppg thus acts as an oxygen trap. يعني من يكون بما معناته انه بالحالة اللي يكون عندي تركيز 2.3 ppg واطي كل شيء يقل، راح يصير الهيموغلوبين هو راح يصير عبارة عن مايوغلوبين، يعني راح يصير عبارة عن تراب، راح يصير عبارة عن فخ للأكسجين. مجرد ارتباط الأكسجين بالهيموغلوبين بعدم وجود تركيز كافي من 2.3 بي بي جي راح يعلق الأكسجين بالهيموغلوبين، فما راح أقدر أستخدم الأكسجين بهذا المعنى. rather than as an oxygen transport system، يعني بوجود تركيز قليل 2.3 بي بي جي راح يعلق الأكسجين بالهيموغلوبين، وما راح يؤدي وظيفة الهيموغلوبين، ما راح يؤدي وظيفته الأساسية اللي هو نقل الأكسجين وليس خزن الأكسجين، على غرار المايوغلوبين. طيب transfused RBCs are able to restore their depleted supplies of 2.3 ppg in 6 to 24 hours. However, severely ill patients may be compromised if transfused with large quantity of such 2.3 ppg stripped blood. بما معناته
انه اني عندي الهيموغلوب او الدم، اني نقلته وخزنته، يعني اخذت من شخص معين الدم، شخص بامريكا، وخزنته جبته للعراق، كلفتني العملية وقت 15 يوم. خلال هاي 15 يوم اني خال الدم خاله يعني ب environment معينة، ولكن هاي الانفايرمنت المعينة اني ما خال تراكيز عالية، ما خال تراكيز معينة من 2.3 بي بي جي. فايش صار الهيموغلوبين الافينيتي مالته للاكسجين جدا عالية. فمن اجي اني اريد انقله يعني اجي اريد اعطي هذا الدم للمريض، الهيموغلوبين يحتاج من 6 ساعات الى 24 ساعة حتى يرجع وضعه الطبيعي، حتى يرجع يعني الاكسجين افينيتي مالته الطبيعية. فهو هاي افينيتي، عنده هاي افينيتي للاكسجين، فيحتاج من 6 ساعات الى 24 ساعة حتى يرجع الوضع الطبيعي. اوكي، بهذا المعنى. فاني هاي الحالة شفتها انه مثلا اذا انا عندي patient انه مثلا هو دمك، هو جسمه كله 6 لترات، هو خاسر 4، خاسر لترين، باقي عنده بس 4، واذا ما اعطيته دم راح يموت. فاني اعطيه دم يحتاج 6 ساعات هذا الدم بجسمه، حتى يعني على الاقل 6 ساعات يحتاج بجسمه حتى يرجع الوضع الطبيعي. فبما معناته وكأنه ما اعطيته دم، فلازم الاقي طريقة حتى اتخلص بها من هذا الشيء. شنو هي هاي الطريقة؟ The maximum store time for RBCs has been doubled. فاني الطريقة شنو هي؟ الطريقة انه اخلي مع stored blood اخلي وياه 2.3 بي بي جي، اخلي تراكيز معينة من البي بي جي. اوكي، فشافوا انه من سووا هاي العملية، من سووا هاي الطريقة، خلوا تراكيز معينة من البي بي جي. ايش صار عندهم؟ صار عندهم انه الماكسيموم ستور، احنا عندنا الماكسيموم ستور اوف ذا بلاد، يعني الخزن المدة الاقصى، المدة القصوى لخزن الدم هي 21 يوم. سووا عملوا الدم ب 2.3 بي بي جي، فصارت بدل 21 يوم صارت 42 يوم with medium time of 15 days. يعني المدة المدة المناسبة للخزن هي 15 days، يعني الماكسيمم 42 يوم، كانت قبل 21 يوم، هسه صارت الميديان مالتها انه 15 يوم، يعني كميديان، يعني يفضل انه يكون الخزن 15 يوم مو اكثر. طيب by change in H+ phosphate and hexose sugar concentration and by the addition of adenine وهكذا, although the content of 2.3 bbg was not greatly affected by these changes, ATP production was increased and improved RBC's survival. بما معناته انه اني تحكمت بتركيز 2.3 bbg، فزدت الوقت اللي يخزن، يعني وقت خزن الدم زدته. بالنهاية الريكوفري، حتى الدم يسوي ريكوفري يرجع الوضع الطبيعي، ترجع الافينيتي مال الهيموغلوبين للأكسجين طبيعية، كان يحتاج من 6 إلى 24 ساعة. هسه لا، قلت هاي العملية، قل هذا، يعني هذا الدمج اللي صار بالهيموغلوبين قل، يعني قللت من عنده. فبالنهاية أقدر أنقل الدم للمريض اللي يحتاج الدم، وراح يسوي الدم ريكوفري أقل من 6 ساعات. بالنهاية صارت الأمور طبيعية. فهذا تأثير هذا يعني كل اللي شرحته واللي حكيت